اي اي اي، لا تذبح علي ثلج، لا تذبح الحين يا حيوان. فكه فك الشر، فكه فكه. تعال تعال تعال، عطى ول combo ول. الله ينقلع لك ساعة وانت علي. السلام عليكم، هذا ام جي، رجعت لكم بحلقة جديدة من SkyWars server Hypixel. Hypixel. خلونا ناخذ الاغراض. ايوه كفو كفو. ايش فيني ما لبست؟ اوه صح، ال kit حقي هذا اللي ماخذه اللي هو ال cobweb، يعطيني في ال armor جلد. ناخذ زي كذا كذا كذا. بداية اتمنى انكم تضغطون زر ال like، لان ال like يدعمني وينشر مقطعي اسرع واسرع، فيا ريت انكم تضغطونه. خلنا نذب على ال bow potion. دربلي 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 دربلي، والله كبير. وش ذا ال combo هنا؟ مات. اي كفو والله صدق. والله في تقريبا ما يقارب تقريبا 15 واحد يقول لي انت hack، يعني من المقاطع اللي كلها، مو بس مقطع واحد. والله اي مقطع نزل يقول واحد انت hack، وسووا يسمون امه mouse cam و keyboard cam، يقول سوها لعبك مدري وشو، انت كيف تحت رقم 5. لا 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 لا، كف كف كف. ايوه ايوه دعسنا. يقولون انت تضغط مدري وشو، ضغطت الزر مو بزر، يقول انت كيف تحط السيف رقم 5 وتروح له زي كذا. يعني زي انا الحين رقم 2. عندك خلني اشرح لهم. ايوه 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 ايوه، بس خليني ادعس هذا واشرح لكم اياه يا عيال. ايوه دعسته. يعني انا الحين حاط ترتيبتي، كل واحد له ترتيب. انا ترتيبتي اني احط السيف رقم 5 والسناره 2 وال TNT او cobweb رقم 1 و4 احط بلوكات. okay، يقول انت كيف تحط رقم 5 السيف وكيف تبدل بسرعة. يعني انا الحين في رقم 2 بدلت بسرعة رحت السيف. طبعا انا في ماوس حقتي، راح تطلع لكم صوره في زرين زيادة للماوس حقتي، فلو نروح هنا control حطيت رقم 5 اللي هو زر زيادة من عندي، وعندي انا زرين، فالزر الاول حاط رقم 5 والزر الثاني حاط رقم 8. ورقم 8 للحين يعني شوفوا ركزوا، اروح على طول الحين رحت على طول رقم 8، الحين ارجع رقم 5. فهذا الزرين فائدتهم انهم زي كذا. ففي ناس يقولون انت hack مدري وشو، فهذا لا مو ب hack ولا شيء. ايوه ايوه، انا ترتيبتي كذا متخلفة ترتيبتي والله صدق، ترى مرة الترتيب حقتي اغرب ترتيبه كنت شفتها والله صدق. okay رجعنا لكم القيم الثاني. اخذ اوه ايش الحركات يا انا كذا. جيب هنا كبير والله، اغراض مرة كويسة. والله ما شاء الله صرت سريع. اوه بغيت تطيح والله، بغيت تطيح. بغيت تسك نفسي والله. ايوه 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 وخر عني. يلا يلا مشينا مشينا، حط بلوكات عشان ما تدمج زيادة. خلينا نبطي هذا، خلينا نبطيه شويتين عشان نروح. لا لا في واحد ورا، في واحد وراي. okay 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 okay، بيض عط بيض كبير والله، ضرب واحدة على طول شرخت راسه. ايوه هذا بيجيني، هذا لازم اوقفه. الحركات ما تدمج نفسك، حركات حركات حركات. خلاص دست دست تقريبا دسته. ايوه كبير، جيب ال apple، جيب مع بيض. كيف عنده apple؟ هذا اهم شيء ال apple نحتاجه. في واحد في النص، فكيف دروع؟ ان شاء الله انها ما اخذت دروع يعني كاملة. اغدر فيه اغدر فيه اغدر فيه. protection IV دروعه كبير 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 والله دمجناه كبير. دست دست دسته. يا الله جانا واحد ثاني. يا الله يلا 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 طيح طيح طيح. تعال يا حيوان، نحاش والله نحاش. لا انت انقلع. طاح السمك. ايوه خلينا ناخذ الاغراض كذي، بعدين يلا نحاش. حط رجلك حط رجلك اخوي عامر، حط رجلك. اشرد اشرد الخطر. يبغانا نظبط دروعنا. احس دروعي والله مرة بكلب كذا كذا كذا، مع انه في ال armor دام بس انه ما مطوره. هذا وراي انبطه. مت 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 مت. ما في ما في. بغيت اطيح. يا رجال انقلع انقلع يا رجل انقلع، غثه قسم بالله. المشكلة الطريق ضيق، فاي حركة كذا غلط راح تروح عليك. تعال تعال يا حيوان تعال. صديقي الله على طول نطها. ايش فيه غبي ذا ما يعرف ينط. وين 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 وينهم العالم؟ وينهم؟ ما في احد هنا في النحلة ذي. لا، ناخذ كذا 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 كذا، نظبط وضعنا. هي مو كنا تغير map ولا؟ والله ما ادري، احس انه كنا تغير كذا، جاني احساس. حط ال anvil. طبعا غيرنا كتنا واخذنا ال anvil، يعطينا كتاب، يعطينا anvil، ف نسوي كذا ونخليه sharpness 2. خلاص، يلا ضبط وضعنا، يلا مشينا ندرعم، يلا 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 يلا، بغ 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 كذا، يلا يلا، ان شاء الله ما حد عندنا، ما حد عندنا. يلا يلا، روح روح يا كبير كبير، روح نط، اقفز اقفز يا انا. درعمنا عليهم ولا؟ خل نروح النص، خل نروح النص يا ابوي. النص في دروع كويسة وكل شيء كويس. كذا، يلا يلا يلا، هوبا، يلا يلا، انا قادم، يلا. بس ان شاء الله، ان شاء الله انها تطلع اجساد كويسه. فما اخذها، ايش الاجساد ابو كلب؟ كفو، فيه هنا وفي هذه، وجيب هذه. واحد ورانا، واحد ورانا، ولا فوق فوقنا. والله ما ادري كيف نطيت نطة ذي الغبية. العاج ول بغيت اموت والله. ول تعال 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 تعال، ايوه طح طح، تعال تعال تعال، ما تروح عني، تعال انت بعد الثاني. ضرب واحدة، ضرب واحدة بس، انحش انحش، وافتر عليه، افتر عليك. هاي والله افترارت النمر بري ابوي، نمر بري. افا هنا واحد ناكل apple. كي خلونا نخرشه، خلونا نخرشه، خليه يجي. جا ولا؟ والله يبوي بيروح فوق. الله وين الخرشة؟ وين يا ابو؟ وين الخرشة انا؟ تعال تعال تعال، عندنا لافا. ايوه ادخل عليه. شفتوا كيف؟ شوف ايش شوف بيو. والله شارب fire، شارب fire والله. ايوه GG. كيف بالله يا الحركة؟ بالله كيف الحركة ذي؟ كذا تشوفهم كذا تدخل عليه كيف surprise، والله صدق surprise. عرفت كيف؟ حركات يعني والله حركات. ايوه ليش تتهاوشون يا اخواني؟ لا تتهاوشون على الشيء مدري وشو. انا جايكم. درعم عليه، درعم عليه، خليك رجال. درعم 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 عليه، درعم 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 عليه، خليك رجال. ايوه هلا هلا هلا، وينكم يا عيال؟ افا كلكم زبنين؟ كلكم ول كلكم زبنين؟ ذب عليه ذا بيض. يلا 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 دخل. هذا مسوي ذكي. يا الله الحين شو اسوي في ذي الحالة؟ تعال اطلع حركة النمر. الحيوان يا حيوان، والله ما اخليك يا كلب. احسن احسن، مسوي فيها انحاش مني حيوان، خليني اجي بدي يعطيك اياها حركة. يلا يلا مشينا. خل نروح لهذولي. تعال تعال تعال، مسوي فيه تطب، مسوي فيه تطب. ايوه دست هذا. okay الحين ما بقى لنا نروح اللي فوق. يلا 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 خلاص رحنا له. الحين طبة النمر بري. والله والله ما لا والله box بيجي، والله جاء box. والحمد ربي انه ملقلق. والله لا ثم من ال lag كان قسني والله. 7 kills والله كفو ال game قادح. ف يا هناك خل نروح نرجع لخوينا هذاك، نحاول اقدر افجره؟ لا في احد هنا صح؟ تعال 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 تعال. والله نط لك نط عليه، راح عليه درعم. ايه حلال ايش فيك خايف؟ غصبا عنك لازم تموت، لازم تموت، لازم تموت يا اخوك، لازم تعترف بالحق. والله العظيم انك محظوظ، والله وربي الكعب انك محظوظ. فد جزيرته راحت فيها قاعد في ذيك البلوكه. لو انه ما في يسمونه امهم اللي هو ال plains كان راح، كان عاش يعني. انا اقصد. okay في احد بال spawn هناك، في اثنين يتهاوشون. Speed متى يخلص؟ والله خلص، حط نفسي speed ودرعم عليه. والله دروعه كويسة بس يعني ايش نسوي؟ طيح طيح برا العالم، انقلع انقلع. والله غبي، ركز فيها يا اخي، لا تخلي دفاعك مفتوح، خلك يا اخي كذا استراتيجي يا اخي. اي اي اي، لا تذبح لي ثلج، لا تذبح الحين يا حيوان. فكه فك الشر، فكه فكه. تعال تعال تعال، عطى ولي combo ولي. الله ينقلع لك ساعة وانت علي. نروح اخر game وننهي المقطع. والله كفو، ما شاء الله المقطع هذا كله طقطقة في طقطقة، كفو يعني. عندنا هذا بعلول، بعلول كات. عندنا هنا وش هذا؟ سلايم، creeper، creeper ازرق. لا والله كان ودي اني اغير kit ي، بس ما عليه ما عليه. في استراتيجية بوريكم اياها، بس خلونا ناخذ ال chest ات اللي هنا. ودي اقلب عليه bow، والله لبس دروعه، لو انه ما لبس كان قلبت عليه bow. طريقة اروح لل spawn، بطريقة اروح لل spawn بال TNT، باستخدام TNT، بس انا بستخدمها اني اروح هنا في ذي المنطقة ذي، بروح بستخدمها اني اروح المنطقة ذي. طريقة كيف؟ نحاول نحط لنا 4 في 4. يعني كيف 4 في 4؟ يعني كذا، بس خلونا نكسر هذه كذا كذا، ايوه كذا 4 في 4، بعدين تحلل الحبة هذه. وفي واحد قاعد يجينا، يعني خربت استراتيجيتنا انت ابن الحلال. هاي تراك خربت استراتيجيتنا، خربت استراتيجيتنا، خربت استراتيجيتنا، خربت استراتيجيتنا. انقلع انقلع. طيب طريقة كيف؟ انا بروح هناك، فاحتاج اني احط كذا واحط هنا bucket واحاول احط عليها redstone، بحيث انه اذا ضغطت الزر يشغل لي اياها كلها. يعني احط كذا يشغل لي اياها كاملة، بعدين عاد تضغط كذا، بيب بيب. واو، السلام عليكم، كيفك؟ اخبارك؟ كويس كويس، انت كويس كويس يا حيوان كويس. اي ما مات ذا. ايوه خلاص مات تقريبا، مات مات. نقطة أخيرة. لا والله ما مات، والله راح يدك يا شيخ، والله لا اجيك. ايوه طبيت عليه كبير. لا والله بغيت اطيح، والله بغيت اودع. مع هنا. طيب ليش يا غبي ما استخدمتها؟ ولا استخدمها؟ والله العظيم انك غبي. استخدمها طيب يا اخي، عندك كتب وعندك anvil، استخدمها طيب، استخدمها يا غبي. حول هذا عندنا، والله عند غبي ذا ما يستخدم speed ذا سبك كذا كذا. الحين ضبطنا وضعنا، راح نروح spawn. معنا bucket مويه؟ لا لا لازم نروح نرجع ناخذ حقتنا، ولا رجع اسحب على امها. Okay، وصلت spawn، وصلت spawn. وعندنا هنا في واحد هنا. Okay كذا شيء كويس، ضبطنا وضعنا. بس المشكلة هذا وين راح؟ لا امطه امطه. الله جبته، طاح. لا والله ما طاح الحيوان. امطه امطه، اقعد نبطه نبطه. لا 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 يطيحني، لا يطيحني. والله جاي طاير انا. ايوه ايوه خلاص خلاص، دسته تقريبا دسته. مشكلة هنا يطيحونك، عندهم ping. ما بقى لنا واحد ونفس انا ذبحنا سلايم. طيب هذا اثنين يعني سلايميون. وينهم طيب؟ اي هذاك هو، شفته شفته، هذاك هو هناك، تشوفونه هناك هو. لازم نروح لهم كذا، بعدين نطب هنا. اتوقع غريب ما حد ماخذ سات spawn، يعني دروعه قوية ولا شيء. هذا اللي صدق ماخذ تطورات spawn. اتوقع استراتيجية اللي راح تاخذ معه. يوه نبطة نبطة نبطة، يوه نبطة نبطة نبطة، يوه طاح طاح طاح، تعال غدرة. والله العظيم كفو، والله GG. 4 kills، والله GG. طبعا هنا وصلنا المقطع، شكرا على المشاهدة، يعطيكم الف الف عافية. Like مفضل اشتراك، اهم شيء ال like، ال like جدا يهمني لان قاعد تدعمني الحين، لو تعطيني like قاعد تدعمني وتخلي مقطعي انه يطلع عند الناس. فيا like مفضل اشتراك. كان معكم جست او ام جي اف جي. السلام عليكم، نشوفكم المقطع الجاي باذن الله. السلام عليكم.